وصلنا للتمرين الاخير من السلسله ريزودغ لي زينيكواسيون، حل المتراجحات. دونك حل هذه المتراجحه هو البحث عن قيمه اكس الذي يحقق هذه المتفاوته. اوكي دونك بروميير انيكواسيون، دونك اكس بلس 5 سوبيريور ا 0. دونك نبحث عن قيمه اكس. اذا غادي نديرو هنا الوغ كوا، الوغ اكس سوبيريور غادي نحولو 5 للطرف الثاني موان 5. اذا الحل المتراجحه هو جميع الاعداد الاكبر قطعا من ناقص 5. دونك لي سوليسيون دو سيت انيكواسيون، لي سوليسيون دو سيت راه هذه متراجحه، راه ماشي غير حل واحد. دو سيت انيكواسيون sont toutes les nombres، جميع الأعداد. وكنقرا في الأخير ذاك الرمز اللي لقيت. شنو هو هذا الرمز اللي لقيت؟ أكبر قطعا، supérieur strictement. وكنقرا ذاك العدد اللي لقيت strictement موان 5، يعني جميع الأعداد. بحال مثلا شي عدد كبر من ناقص 5، مثلا ناقص 4، مثلا ناقص 2، مثلا 0، مثلا 10. إذا أعداد غير محدودة، فجميع هذه الأعداد فهي حل للمتراجحة السابقة. دونك المتراجحة الثانية 2x moins 4 inférieur strictement à 10. دونك جو رونج هاد ناقص 4 نحولوها للطرف الثاني وكنغيرو الإشارة. فهمنا دابا راه نفس الطريقة ديال المعادلة. ألوغ 2x est inférieur strictement 10 كانت moins 4 أصبحت بلس 4. ألوغ كوا؟ ألوغ 2x est inférieur strictement 4 plus 10 c'est 14. فمن بعد كنقسم اليمين واليسار على جوج. ردوا البال، جوج عدد موجب كنقسم دون تغيير المتفاوتة. Alors x est inférieur à 14 plus sur 2. alors x est inférieur، هنا فقط كنختزل. إذا شحال من حل عندنا هنا؟ راه جميع الأعداد الأصغر من أو يساوي 7 فهي حل متراجحة. دونك les solutions de cette équation sont toutes les nombres. طبيعة الحال راه ماشي غير حل واحد، toutes les nombres. هنا هذا الرمز inférieur ou égal à 7. ردوا البال معايا مزيان. في المثال الأول لقيت أكبر قطعا من ناقص 5. راه ناقص 5 ليس ضمن الحلول لأن عندي أكبر قطعا. هنا inférieur ou égal راه 7 راه أصغر من أو يساوي، يعني 7 ولتحت 7، والأعداد اللي صغر من 7 فهي حل للمتراجحة. دونك لينيكواسيون 3x plus 6 supérieur égal 12 fois x plus 1. دونك أول خطوة خصنا نديرو النشر باش نحذفو هادوك الأقواس. فوالا. دونك ألوغ كوا؟ ألوغ 3x plus 6 supérieur égal 12 fois x c'est 12x. فوالا 12x et 12 fois 1 c'est 12. اوكي ماتنون هاد العدد مع هذا غنغير لهم الجهه والاشاره. سيتادير 3x بلس 12x غتصبح موان 12x سوبيريور ايكال 12 موان 6. غادي نحسب دوك اللي فيهم x بوحداتهم واللي فيهم الاعداد بوحداتهم. 3x موان 12x سي موان 9x سوبيريور ايكال 12 موان 6 سي 6. اوكي هنا خصني ننتبه مزيان. هاد العدد اللي لقيت في الاخير عدد سالب، وحسب الخاصيه ديال الترتيب والضرب راه فاش كنضرب في عدد سالب راه كنقلب متفاوته. نورمالمون راه كان ناقص 9 اكس وكانت هنا 6. نضرب طرفي المتفاوته في العدد ناقص 1 على 9 وحتى هنا في ناقص 1 على 9. علاش كنضربوا في ناقص 1 على 9؟ باش نتخلصوا من هاد 9 وناقص في ناقص عطاتنا زائد وكتبقى ليا اكس. اوكي اكس ها هي هنايا اكس راه كان اكبر غيصبح اصغر. هذا هو الفرق ما بين المتراجحه الاولى والثانيه. هنا غتعطينا موان 6 سور 9. هنايا جو تيرمين إيسي. ألوغ إكس انفيريور كار. هنا فقط نقسم البسط والمقام على 3. 6 على 3 هي 2 موان 2 سور 3. ألوغ لي سوليسيون دو سيت إنيكواسيون. لي سوليسيون شنو هما لي سوليسيون؟ هما جميع الأعداد الأصغر من أو قطعا من ناقص 2 على 3. دونك لي سوليسيون دو سيت إنيكواسيون سون توت لي نومبر. راه ماشي غير واحد، راه جميع الأعداد توت لي نومبر strictement inférieur. pardon هنا راه أكبر غيبقى يساوي ماشي strictement لو نومبر supérieur inférieur. هذا inférieur ou égal أقوى موان 2 سور 3 اللي لقينا في السؤال.
دونك ليكزامبل نيميرو 4 فهمنا دابا راه غادي نرتبوا ليه فيهم اكس في اليسار موان 4 اكس 2 اكس غادي نغير الاشاره موان 2 اكس بلس 8 موان 8. فهمنا دابا هذوك اللي فيهم اكس غنحسبهم موان 4 اكس موان 2 اكس غنجمع هي موان 6 اكس انفيريور ا موان 8. خصنا نرد بال دابا فهمنا غادي يكون اكس نقسم على ناقص 6 ونقلب المتفاوته لانها عدد سالب هي موان 8 سيغ موان 6 يعني ان اكس ماذا إكس أكبر من قطعا موان 8 سيغ موان 6 موان سيغ موان مشات غتبقى ليا 8 على 6 بعد الاختزال نقسم البسط والمقام على 2 هي 4 على 3. Voilà, les solutions de cette inéquation sont toutes les nombres supérieurs strictement أكبر قطعا ماشي أو يساوي au nombre اللي لقينا 4 sur 3. Donc l'inéquation suivante x plus 1 sur 3 est inférieur strictement à 5 moins x sur 4. من الأحسن هنايا نوحدو المقامات. لو دينوميناتور كومان سي 12 اوكي. دونك هذه كلها غادي نضربها في 4 4 فوا x سي 4x et 4 فوا 1 سي 4 وهذه كلها غادي نضربها في 3 من 4 ل 12 ضربنا في 3 غنضرب هذيك 3 3 في 5 15 و 3 في x 3 x ما نساوش ديك موان اوكي. دونك جو ملتيبلي لو مومبر باغ 12 كنضرب هذا الطرف في 12 وكنضرب هذا الطرف في 12 موجب بلا ما نقلبو متفاوته كتمشي 12 مع 12 وكيبقى ليا متراجحه بسيطه دون اعداد كسريه سيتادير 4x بلس 4 est inférieur strictement 15 moins 3x اوكي. دونك الوغ كوا الوغ هاد 3x غنحولوها للطرف الثاني غادي تولي تصبح بلس باردون وهنايا 15 غادي تصبح ناقص 4 اوكي. دونك هذا تعطينا 7x وهذه غادي تعطينا 11 غادي تعطينا في الاخير x est inférieur à 11 sur 7. دونك شنو هما الحلول ديال هنايا؟ Donc les solutions de cette inéquation sont toutes les nombres inférieurs strictement هذا راه اصغر قطعا au nombre اللي لقينا 11 sur 7. Donc dernière inéquation dans cette série هي هذه. Dernière inéquation 3x moins 1 sur 2 moins 2 supérieur strictement supérieur à moins x sur 4. Donc هنايا المقام واحد هو 4 إذا من جوج 4 غنضربوها في جوج هذه كلها غنضربوها في جوج هذه غنضربها في 4 جوج في 4 هي 8 4 ما تغيرش هذه ما غتغير. دونك جو ملتيبلي لي دو مومبر دو سيت انيكواسيون باغ 4 كنضرب الطرفين في 4 4 عدد موجب يعني غنحتفظ بنفس الرمز. في نفس الوقت ندير ديفلوبمون 2 فوا 3x سي 6x 2 fois 1 c'est moins 2 moins 8 1 moins x. Donc je range les inconnus par exemple à gauche هذا خصو يتحول وهادو خصو يتحولوا اذا غادي تعطيني 6x moins x غادي تعطينا plus x supérieur strictement ou bien strictement supérieur à moins 2 غتصبح 2 moins 8 plus 8 plus 1. Je calcule ok. Donc 6x plus x c'est 7x supérieur strictement supérieur à 11 ok. Donc x supérieur strictement supérieur à 11 sur 7. Donc بطبيعة الحال هنايا donc les solutions de cette inéquation sont toutes les nombres strictement supérieurs à 11 sur 7 يعني حلول هذه المتراجحة هو جميع الأعداد الأكبر قطعا من 11 على 7. مثلا إلا عندنا واحد المستقيم مدرج بحال هكذا عندنا باغ اكزومبل هنا 0 وهنا 11 على 7 اوكي. الاعداد الاكبر قطعا من 11 على 7 هي هذه كلها حلول راه غير منتهيه راه مجموعه من الاعداد الملايين الملايير اكسيتيرا. داكشي اش كنقولوا لي سوليسيون على شكل جمع سون توت لي نومبر. دونك هاد 11 على 7 ماشي في الحلول كندير واحد المعقوفه بحال هكذا الا درت معقوفه هاد الخطيطات ديالها كيشوفوا في هاد الاعداد راه هاد 11 على 7 ضمن الحلول غندير لهم هكذا باش نبين بان 11 على 7 ليس ضمن الحلول.